بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنرحب بكاع الاخوه والاخوات مجددا في حلقه جديده من حلقات قناتكم بامشان. ان شاء الله غادي نكملوا سلسله التمارين ديال الميكانيك دي فلويد كما شفنا سابقا. وفي هذه الحلقه هذه ان شاء الله غادي نخصصوا التمرين ديالنا ديال ميكانيك دي فلويد pour étudier donc un jet d'eau qui se trouve donc à Genève en Suisse. دونك قبل ما غادي نبدا ان شاء الله لينونسي ديال ليكزارسيس، غادي نوري الاخوان والاخوات وياخذوا فكره دونك على هاد لو جي دو. كما كتشوفوا هنايا، دونك هذا كاين في جنيف في لا سويس. واللي غادي يكون دونك لوبجيكتيف ديال هاد ليكزارسيس غادي نحددو دونك من خلال لي دوني ديال ليكزارسيس شنو هي لا بويسونس دونك نيسيسير بوغ افوار دونك لا هوتور اللي عندنا هنايا، وشنو هو لو ديبي دو و لي ديفيرون دونك فيتاس اللي كاينين، دونك لا فيتاس ديال لو جي ولا فيتاس ديال لو tuyau. غادي ناتاكيو ديريكتومون ان شاء الله لينونسي. Le jet d'eau de diamètre initial 107 mm s'élève verticalement à une hauteur de 156 mètres. En négligeant les pertes par frottement, calculez la vitesse à la base du jet, la vitesse dans le tuyau d'amener de diamètre 1 mètre, le débit volumique et la puissance nécessaire pour alimenter le jet d'eau. Donc, à comme données, on prend donc la pression sur le point B égale la pression sur le point C égale la pression atmosphérique, ou les Inch'Allah min ba'd fi shkil. On négligera la résistance de l'air et on prendra dans cet exercice G, l'accélération de pesanteur égale à 10 mètres par seconde au carré. Donc حاولت انني نسامبليفي الشيما ديال لو جي دو. دونك عندنا واحد لو tuyau، داكوغ، وعندنا هنايا لا سورتي ou bien donc la base du jet. دافقين؟ دونك لا هوتور اللي قالوا لنا في لينونسي هو 156 متر. مزيان. دونك حنايا غادي نحاولوا ما امكن اننا نكالكوليو لا فيتاس اللي عندنا في لو tuyau ولا فيتاس اللي كيخرج بها دونك لو في دونك من لو بوين بي، لو ديبي و لا بويسونس نيسيسير. دونك هادو هما لي 3 كيسيون اللي عندنا في ليكزارسيس. مزيان. بالنسبه لي دوني دو بروبليم عطاونا لو بوين la pression sur le point B égale la pression sur le point C égale la pression atmosphérique. Donc, هذا juste une hypothèse pour simplifier donc le problème. لأن علاش إخواني أخواتي إلا شفنا لو بوين سي، دونك هاد لو بوين يعني واحد لو بوين اللي غادي يريد فيها الماء ديالنا. يعني هنايا غادي يكون عندنا لاغ سكيفي عندنا لا بريسيون اتموسفيريك، يعني نعتبروا أن هذه صحيحة. بالنسبة لا بريسيون في لو بوين بي، دونك حنا غير خدينا كوم سامبليفيكاسيون، لأن في لو بوين بي غادي يكون عندي الماء خارج بواحد لا بريسيون، يعني ما غاديش يكون عندي لا بريسيون اتموسفيريك. متفقين؟ دونك كما قلت لي دوني دو بروبليم سي جوست بور سامبليفيي لي كالكول ديال لي ديفيرون كيسيون اللي عندنا. دونك غادي ناخدو لي دوني ديال لي بروبليم كيما عطاوهم لنا، ونحاولوا ان شاء الله نصحوا التمرين ديالنا. دونك كوم رابيل، دونك كنا شفنا سابقا ليكواسيون دو بيرنويي. دونك دون ملي كيكون عندنا دو بوين، دونك دون لو كا d'un écoulement entre deux points A et B, donc l'expression de la relation de Bernoulli كتكتبنا بهذا الشكل هذا. donc 1 demi rho VA au carré plus PA plus rho GZA égale à 1 demi rho VB au carré plus PB plus rho GZB. متفقين؟ دونك نتمنى يكونوا كاع الاخوان والاخوات دونك تذكروا معنا هذه العلاقه، لان خدمنا بها في بزاف نتاع التمارين ديال الميكانيك دي فلويد. غادي نشوفوا ان شاء الله الكوريجي ديريكت. بالنسبه للاخوان اللي شايفين انهم قادرين دونك يصحوا هذا التمرين هذا، يحاولوا انهم يديروا مجهود، دونك يديروا ستوب لا فيديو
يحاولوا انهم يخدموا شويه باش يشوفوا واش راهم متذكرين دوك العلاقات اللي كنا شفناهم سابقا واللي شافوهم بيان سور في لي كور ديالهم. ومن بعد الا تلقاو شي مشكل ولا يعاودوا يشغلوا لا فيديو باش يصحوا دونك الاخطاء اللي داروا. الوغ بالنسبه لا فيتاس في لا باز دو جي، يعني راني غادي نحسب لا فيتاس في بي. دونك في بي هي هذه، بغيت نشوف شنو هي لا فيتاس دونك اللي كيخرج لي منها الماء. مزيان. دونك كما قلت غادي نخدم بلا غولاسيون دو برنوي اونتر لي دو بوين سي et B. مادام قلنا كوم هيبوثيز خدينا la pression في le point B égale la pression في le point C égale la pression atmosphérique. Donc, entre les deux points B et C, غادي نكتب la relation de Bernoulli كما كتشوف. دونك إلا رجعت كاع لي بارامتر ديالي من واحد الناحية، غادي لا غولاسيون تصبح لنا بهاد الشكل هذا. دونك ان دومي غو فاكتور ديال في سي او كاري موان في بي او كاري بلس رو جي فاكتور ديال زد سي موان زد بي بلس بي سي موان بي بي ايكال زيرو. دونك قلنا لي دو بريسيون في البوان بي اي سي دونك متساويين، يعني هذا ايكال زيرو. زد سي موان زد بي هو لا هوتور غران اش، دونك زد سي موان زد بي غادي يكون عندي هو لا هوتور اش. و في سي ايكال زيرو. علاش قلنا؟ لحقاش لو جي دو او بيان لو ساغيت او بوان سي، يعني الماء ديالي ملي غادي يوصل هاد لو بوان سي غادي يحبس. دونك لا فيتاس في هاد لو بوان سي ما كايناش، نول ايكال زيرو. مزيان. دونك من بعد ما غادي نعوض هاد لي بارامتر هادو، غادي تصبح لي لا غولاسيون ديالي مكتوبه بهاد الشكل هذا. تبقى لي موان ان دومي رو في بي او كاري بلس رو جي اش ايكال زيرو، ونخرج في بي. دونك لا فيتاس في بي ايكال الغاسين ديال 2 فوا جي فوا اش. كنعرف دونك اش لا هوتور 156 متر. لاكسيليراسيون دو بوزونتور عطاوها لنا في لي دوني، قالنا غادي ناخدوها هي 10 متر بار سكوند او كاري، وندير لو كالكول غادي نتلاقى 55.85 متر بار سكوند. دونك لا فيتاس ديالي، لا فيتاس دو سورتي في لو بوين بي هي 55.85 متر بار سكوند. دونك هي هذه اللي حسبناها هنا. مزيان. السؤال الثاني كيطلبوا منا كالكولي لا فيتاس دون لو تويو دامني دو ديامتر 1 متر. دونك غادي نحسبوا لا فيتاس ديالنا في لو تويو. دونك عندنا واحد لو تويو هنايا لو ديامتر ديالو 1 متر. حنايا لوبجيكتيف ديالنا اننا نحسبوا هاد لا فيتاس في ا. دونك باش نحسب لا فيتاس في ا غادي نخدموا بلا غولاسيون ديال لا كونسيرفاسيون دو ديبي. كنا شفناها كذلك في لي زيكزارسيس اللي سبقوا. قلنا عندي لا سيرفاس اس ا في لا فيتاس في ا ايكال لا سيرفاس اس بي في لا فيتاس في بي. دونك هذه هي لا غولاسيون ديال لا كونسيرفاسيون دو ديبي. الوغ بالنسبه لي دو سيرفاس يعني اس ا و اس بي، عندنا خدينا دونك دي كوندويت. دونك كنعرف ان لا سيرفاس هو بي سور 4 فوا دي او كاري. داكوغ. بالنسبه لا فيتاس في بي حسبناها دونك انطلاقا من السؤال الاول، وندير اون ابليكاسيون نيميك. يعني لا فيتاس في ا غيتساوي لي لا سيرفاس اس بي فوا لا فيتاس في بي ديفيزي على لا سيرفاس اس ا. دونك لو ديامتر عطاونا ديال لا سورتي هنايا هو 107 كما شفنا في لي دوني 107 ملم. دونك هي 0.107 متر. دونك غنحول لونيتي انترناسيونال ونضرب في 55.85 اللي هي لا فيتاس في بي. دونك غادي نخرج لا فيتاس في ا هي 0.64 متر بار سكوند. مزيان. دونك حتى لهنا غادي نكونوا جاوبنا على زوج ديال الاسئله. دونك كما كتلاحظوا يا اخوانا اخواتي، كل ما كبر دونك او صغار لا سيرفاس ديالنا كل ما غادي تكون عندنا لا فيتاس كبيره. دونك هنايا كما كتلاحظوا ملي كان عندي لا سيرفاس او بيان لو ديامتر ديال هاد لا كوندويت الصغيره اللي عندي هنايا كانت عندي لا فيتاس 55.85. ومن كيكون عندنا دونك لا سيرفاس ديال لو تويو او لو ديامتر دونك اكبر،
غادي يكون عندي لا فيتاس غتكون قليله. مزيان. بالنسبه لو دي بي، دونك لا غولاسيون ديال لو دي بي فولوميك هي لا سيرفاس فوا لا فيتاس. دونك لو دي بي فولوميك ايكال لا سيرفاس فوا لا فيتاس. حنايا بغينا دونك لو دي بي اللي كيخرج لنا منه هاد الماء. دونك باش نحسب لو دي بي اللي كيخرج من هاد لو بوين بي، يعني غادي ندير لا سيرفاس اس بي فوا لا فيتاس في بي. دونك لا سيرفاس اس بي قلنا هي بي سور 4 فوا لو ديامتر او كاري، داكوغ، اللي غادي تساوي لنا 9 فوا 10 لا بويسونس موان 3 متر او كاري، لانني قلنا لو ديامتر هو 107 مليمتر. و لا فيتاس في بي هي 55.85، يعني ان لو دي بي غادي يساوي لنا 9 فوا 10 لا بويسونس موان 3 فوا 55 فيرغول 85، يعني ان لو دي بي فوليميك غادي يساوي لنا 0.5 متر كوب باغ سكوند. مزيان. La dernière question كتقول لنا calculer donc la puissance nécessaire pour alimenter le jet d'eau. Donc la puissance عندها une relation ما بين le débit و la masse volumique. Donc مادام كنهضر على la puissance nécessaire pour alimenter le jet d'eau، donc يعني غادي نضرب في la masse volumique ديال الماء. يعني غادي تكون عندي لا غولاسيون كتكتب بهذه الطريقه هذه: la puissance égale le débit volumique fois la masse volumique fois l'accélération de pesanteur fois la hauteur. متفقين؟ دونك حسبت كاع هاد لي بارامتر دونك في لي كيسيون اللي سبقوا او لي دوني ديال دو بروبليم. دونك كنعرف بانما لو ديبي فولوميك تلقينا هو 0.5، لا ماس فولوميك هي 1000، دونك لا ماس فولوميك ديال الماء هي 1000 كيلوغرام باغ متر كوب. لاكسيليراسيون دو بوزونتور قلنا هي 10، و لا هوتور هو 156. دونك لا بويسونس نيسيسير بوغ اليمونتي لو جي دو غادي تكون هي 780 ألف واط، يعني 780 كيلو واط. دونك هذه هي لا ديرنيير كيسيون اللي كانت ديال ليكزارسيس. غير غادي نرجع للملاحظه الاخوان والاخوات باش من بعد ما يطيحوش في لو بروبليم. بالنسبه لا بريسيون اخواني اخواتي في لو بوين بي، قلنا راه ما غاديش يكون عندي لا بريسيون اتموسفيريك، لان الا خدينا دونك لو تويو او ميليو غادي يكون عندي الماء خارج. دونك الماء خارج من هاد لو بوين بي، يعني غادي يكون خارج ا سيغتان بريسيون، يعني غادي يكون عنده واحد لا بريسيون. ولكن الا هضرنا على لو كونتور ديال لو تويو، دونك فين عندنا لير، داكشي علاش خدينا لو بوين لا بريسيون بي بي ايكال لا بريسيون اتموسفيريك. قلت اولا بور سامبليفيي لي كالكول، داكوغ. ثانيا في لو كونتور ديال لا كوندويت هنايا غادي يكون عندي لا بريسيون اتموسفيريك، ولكن في لو ميليو ديال لا كوندويت غادي يكون عندي الماء، يعني الماء راه خارج بواحد لا بريسيون، يعني ما غاديش يكون عندي لا بريسيون اتموسفيريك. غادي ملاحظه مهمه للاخوان والاخوات باش ما يقولكش يعني كيفاش الماء خارج دونك من هاد لا كوندويت بواحد لا بريسيون وهو كيقول لنا دونك لا بريسيون اتموسفيريك. دونك هذه غير فكره وملاحظه باش الاخوان والاخوات دونك ياخذوها باغ كونسيديراسيون بالنسبه لهذا التمرين، باش دونك يفهموا من جا دونك كي درنا سامبليفينا دونك لا بريسيون في لو بوين بي مع لا بريسيون في لو بوين سي. دونك اخوانا اخواتي كما قلت كان اخر سؤال هو لو كالكول ديال لا بيسونس نيسيسير. نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا كاع استافدوا معنا كما جرت العاده في التمارين اللي سبقوا. و الى عجبكم دونك المحتوى ديال هاد لا فيديو والمحتوى دونك ديال القناه اون جينيرال، ما تبخلوش علينا بلي لايك باش نكونوا دائما دونك موتيفي، وباش تحفزونا دائما باش نزيدوا نواصلوا دونك في هذا المشوار هذا. نتمنى من الاخوان والاخوات التوفيق ان شاء الله في الدراسه ديالهم، وما تنساوش كذلك انكم تراسلونا عبر صفحتنا على الفيسبوك وعلى البريد الالكتروني. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.